الان غادي نقدم لكم واحد النموذج ديال كيفاش كتمر عملية السماوي. كتسمعوا بزاف بهاد القضية السماوي كيفاش كيتنصب، كيقول لك ما عقلاتش السيدة طلعت للدار وجابت الذهب ديالها وجابت الفلوس وعطاتهم ليهم ومشاو في حالاتهم، ما عقلاتش حتى كذا، ما عقلش حتى كذا، تداولوا التليفون تداولوا، عاد من بعد توقد. غادي نقدم لكم واحد الصورة بتفاصيلها وتبعوا معايا مزيان وركزوا مزيان. واحد السيدة مقضية مشات للسوق تقطات، جايبه واحد القفه ثقيلة وجاية، كيقرب منها واحد الشخص. السلام عليكم لاله. تقول له وعليكم السلام، الله يكثر خيرك، واحد المدرسة قرانية هنا فين كاينه؟ سطروا معايا على مدرسه قرانية، منفذ من المنافذ. يعني هاد السيد كيسول على شي حاجة اللي عندها بعد روحي، يعني هاد السيد معقول، يعني هاد السيد.